دنيانا سبحان الله عجيبة على ما فيها من النعيم ورغد العيش، إلا أن الإنسان قد يلازمه الهم في صغره وفي كبره حتى ولو كان غنيا، إذ أن هذه الدنيا جبلت على النقص، فالله جل وعلا يريد لها أن تكون ناقصة حتى لا تركن إليها وتستمتع فيها كامل الاستمتاع، حتى توطن نفسك على جنة عرضها السماوات والأرض. هذه الدنيا جبلت على النقص كما قال الله: لقد خلقنا الإنسان في كبد. لكن ما هو السر الذي يجعلك مطمئن في هذه الدنيا رغم الهم والغم؟ يقول ابن القيم: من عرف الله اتسع عليه كل ضيق، فإذا عرفت الله حقا بأسمائه وصفاته وتدبر آياته اطمأن قلبك وسكنت روحك وهدأت نفسك، فتعرف على الله تجد الحياة الحقيقية.